السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم بدر المطيري. خلال السنوات الأخيرة شركة ديب كول من الشركات اللي بالفعل أثبتت نفسها في سوق الهاردوير، وصار لها تواجد قوي في منطقتنا العربية. وللأمانة لاحظت توجه كبير من المستخدمين تجاه شراء قطع من ديب كول. فاليوم في هذا الفيديو بستعرض لكم أحدث منتجات شركة ديب كول اللي بتنزل إن شاء الله قريبا بالأسواق. فعندنا طقم المراوح الام اف 120 جي تي ومزود الطاقة الدي كيو 850 ام في 2 ال. فمن غير ما نطول عليكم خلونا نتعرف اكثر على هذه المنتجات. بعد ما تنتهي من كل تجميعة بي سي تبدأ عملية البحث عن افضل موقع من ناحية المصداقية والسعر للحصول على نظام ويندوز الاصلي وتنصيبه على الجهاز. وعشان تحصل على النسخة الأصلية من ويندوز بأفضل سعر أنا دائما أستخدم موقع g2deal.com للحصول على مفتاح ويندوز 10 برو الأصلي سواء نسخة 32 أو 64 بت بأفضل أسعار. فكل اللي عليك تدخل الموقع من خلال الرابط الموجود أسفل الفيديو وتختار نسخة ويندوز 10 برو وبعدين تضغط على خيار الشراء وبتظهر لك هذه الصفحة. بعدها تحط كود الخصم Q18 اللي بيوفر لك خصم 18%، وبعدها تختار نظام الدفع باي بال لإتمام عملية الشراء. وبعد إتمام عملية الشراء راح يوصلك إيميل في مفتاح تفعيل ويندوز ورابط تحميل ويندوز. ولتفعيل نظام ويندوز بعد عملية التنصيب تروح لأيقونة ويندوز وتضغط يمين الفارة وتختار سيستم، وبعدين ننزل تحت ونختار Change Product Key ونختار Change Product Key مرة ثانية ونضع مفتاح ويندوز اللي حصلنا عليه من الموقع في القائمة الفاضية ونضغط التالي. وبهذه الطريقة نقول مبروك حصلت على ويندوز 10 برو الأصلي. نبدأ مع طقم المراوح الام اف 120 جي تي واللي يتكون من 3 مراوح داخل العلبة. فمن ناحية التصميم هذه المراوح تتميز بتصميمها المختلف عن المراوح المتعارف عليها، واللي أحس انه نوعا ما مستوحى من سيارات السباق. وهذا واضح مع شعار الاكس او مثل ما اطلقت عليه ديب كول الاكس شيب، واضاءة الادريسبل ار جي بي المدمجة واللي تقدر تتحكم فيها من خلال اللوحة. ايضا لو نلاحظ ان شفرات المروحة مختلفة شوي عن المتعارف عليه لانها تتكون من جزئين او ما يعرف بالدبل بليد فان. الشفرة الاولى الكبيرة وظيفتها سحب الهواء، اما الشفرة الصغيرة الخلفية وظيفتها زيادة قوة ضغط الهواء لزيادة كفاءة التبريد، وبنفس الوقت تساهم في تقليل معدل الضجيج أثناء دوران الشفرات. أيضا عندنا قطع من المطاط على كل زاوية من المروحة وظيفتها تقليل معدل الاهتزاز في حال تركيبها على الكيس أو مبرد المعالج. أما سرعة دوران المروحة تبدأ من 500 ولغاية 1800 دورة بالدقيقة، ومعدل الضوضاء أقل من 35 دي بي اي. أما سرعة تدفق الهواء فهي 60.6 سي اف ام، ومعدل الضغط 1.73 MMAQ. وطبعا طقم المراوح هذا يجي معاه جميع الاكسسوارات اللي تحتاجها لتوصيلها مع بعض وتركيبها اما على الكيس او على مبرد المعالج. وان شاء الله في هذا الفيديو راح يتم تركيب المراوح على مبرد ديب كول المائي المغلق الكاسل 360 EX ونتعرف على اداء هذه المراوح. وبعد ما تكلمنا عن مواصفات مراوح الديب كول ام اف 120 جي تي خلونا نختبر ادائها على التجميعه اللي معانا اليوم. وللعلم المعالج المستخدم في هذه التجميعه الاي ام دي رايزن 3800 اكس ستوك من غير اي تعديل من ناحيه الفولتيه او التردد، ودرجه حراره الغرفه 22 درجه مئويه. ومثل ما انتم ملاحظين هذا هو اختبار الايدا 64 لضغط المعالج، وبعد ربع ساعة من الضغط حرارة المعالج ما تجاوزت ال 75 درجة مئوية، وهذا صوت المراوح أثناء الضغط وفي وضع الخمول.
بشكل عام مراوح الام اف 120 جي تي من ديب كول بالفعل اعتبرها اضافه جميله جدا لاي شخص مهتم بالتميز من ناحيه الشكل ومحب لاضاءه الادريسبل ار جي بي، مع اداء يعتبر جيد جدا للمبردات الهوائيه والمائيه. اما بالنسبه للسعر وموعد التوفر، للاسف ما هي متوفره عندي هذه المعلومات، وباذن الله بحطها لكم في خانه الوصف اول ما توصلني. ننتقل لمزود الطاقه من ديب كول الدي كيو 850 ام في 2 ال، واللي يعتبر النسخه المحسنه من سلسله الدي كيو ام. طبعا داخل العلبه راح تلاقي كل الاسلاك اللي تحتاجها، ولكن لفت نظري امرين مهمين. اولا ان الاسلاك كلها مسطحه وتجي باللون الاسود الكامل، يعني بتكون خيار ممتاز لاخفاء الاسلاك داخل الكيس. اما الشيء الثاني وجود سلك يجمع بين راس المولكس وراس الساتا، واللي اعتبرها اضافه جميله جدا، لان معظم الاكسسوارات الخاصه بالبي سي مثل مضخات المبردات المائيه او قطع التحكم باضاءه الار جي بي تحتاج طاقه، اما من خلال راس المولكس او من خلال الساتا، وبدال ما تركب سلكين فعندك سلك واحد يجمع الاثنين. بصراحة حركة وايد حلوة. طيب نتكلم عن مواصفات مزود الطاقة. عندنا هيكل معدني بالكامل بجودة تصنيع جدا ممتازة، ويدعم معيار كفاءة 80 بلس جولد تصل لغاية 90%، ويستخدم مكثفات يابانية الصنع 100%، وبالتالي تضمن أن بتحصل على أعلى جودة. ومزود بجميع تقنيات الأمان، منها ال OVP وال UVP اللي هم الحماية من الفولتية الزايدة والمنخفضة، وال OCP اللي هي الحماية في حال ارتفاع التيار الكهربائي بصورة مفاجئة، والأو بي بي اللي هي حماية مزود الطاقة في حال عمله بنسبة تفوق معدل تحمله، وغيرها من أنظمة الأمان. أيضا عندنا مروحة للتبريد بحجم 120 ملم، ممتازة جدا من ناحية التبريد وبنفس الوقت هادية من ناحية الضجيج. ومثل ما انتم شايفين هذا هو شكل مزود الطاقة بعد تركيبه على جهاز الاختبار. بصراحة تصميمه جميل وحجمه يعتبر صغير مقارنة مع بعض الشركات اللي تقدم نفس القدرة الكهربائية، وعجبني إضافة اللون الرمادي مع اللون الأسود، يعني أحس أنه يعطي جمالية للتصميم. أما من ناحية الأداء فبصراحة ممتاز، وصوت المروحة أبدا ما لاحظته أثناء الألعاب والضغط. وبس وصلنا معاكم لنهاية هذا الفيديو. يا ريت تشاركونا برأيكم بالقطع اللي استعرضناها اليوم في خانة التعليقات أسفل هذا الفيديو، ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة لأن بالفعل محتاجين لدعمكم. فمان الله.